اهلا اهلا مرحبا مرحبا. اهلا ميلانو. بونجورنو ايطاليا. إلى باريس. لا يا حبيبي، احنا مش في فرنسا، احنا اليوم في الإمارات. رجعنا لهون ورجعنا مشتاقين للأكل الطيب بعد ما جربنا الأكل اللي هناك وتتبيلاتهم الخفيفة جدا، ومشينا كتير كتير كتير، صار لازم علوم الرجاجيل في صب الفناجيل صلابة جلافة من مصطفى انت من وين اجيت؟ انا بطلع لك من اي حته يا اخي خلص اطلع من مخي. ما ينفعش. اليوم مصطفى أردني يا كبار. يلا منسف. السلام عليكم. اليوم احنا جايين ناكل منسف. نورت واحد وسهلا. موجود على اصوله. على الصورة. ورجينا. يلا تفضل تعال ورجيك. استنى بطلت عارف البس جلوفز. A few moments later. بسم الله نبدا. اول شيء خبز الخبز الفلسطيني. تمام. هذا البصل ايش بنسوي فيه؟ شرحات البصل مع زيت زيتون. زيت زيتون مع البصل، وبنحط عليهم السماق وبنضلهم نقلبهم ليستووا. أول نحط شيء. البصل زيت زيتون على الرغيف. والسماق طبعا رشة سماق عشان شوي حموضة زيادة. والدجاج، نص دجاجة. ايوه دجاجة. نحط المكسرات على مسخن. ورغيف نكست. وفي الحفظ وفي الصون. مصطفى انا حكيت لك جرب المسخن. بعدين جرب المسخن. بعدين وهلا اجى وقت المنسف. يلا عليهم. اوكي ايش في عندنا في الاول؟ نحط اول شيء لبن. هذا خبز اشراك. خبز شباب. بنحط عليه لبن. تمام. حط ليش؟
ما احلى انه الواحد يرجع للاكل المضبوط. كان ممتاز انه الواحد ايش كنت بدي احكي. كان ممتاز انه الواحد يختمها مش يختمها، هو احنا بلشناها بمنسف لانه احنا رجعنا على الامارات. مصطفى نام وهيك لازم نروح البيت. لايك وشير وسبسكرايب. لايك وشير وسبسكرايب لو سمحت. سلام.